يا صباح الفل عليكم او مساء الفل عليكم على حسب انت بتشوفني منين. اهلا وسهلا بيكم النهارده حلقه جديده من حلقات قناتي قناه شوارع مصر. النهارده هنروح ونتفسحوا شويه ونروح نشوفوا شارع من شوارعنا الجميله، شارع من مدينه السحر والجمال من باريس مصر. اكيد شفتوها في البرومو، الغردقه. وهنتكلموا على السياحه في الغردقه وشرم الشيخ، وهنتكلموا على اللي حصل بين روسيا وبين اوكرانيا واثرها على السياحه في مصر. الغردقة عاصمة محافظة البحر الأحمر، تشغل مساحة 40 كيلومتر على الشريط الساحلي للشاطئ الغربي للبحر الأحمر. فيها جزيرة الجفتون، ومن أشهر منتجعاتها الجونة وسهل حشيش وسوما باي ومكادي باي. وهنتكلموا نشوفوا أشهر شارع فيها هو شارع شيري. هنتكلم على الغردقة وليه اتسمت الغردقة. بس الأول اللي أول مرة يشوفني في القناة، لايك وكومنت واشتراك في القناة وشير عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد ممكن. اوعوا تروحوا في أي حتة، تابعوني بعد الفاصل. الغردقة يعود الاسم إلى نبات يسمى الغردق، وهو نبات ينمو طبيعيا في هذه المنطقة الصحراوية. وكان الصيادون من قبائل جهينة والرشيدة يصطادون في هذه المنطقة ما بين الحجاز وساحل البحر الأحمر، ويتقابلون عند شجرة نبات الغردق، والذي مكانه حاليا ميناء الغردقة. نشأت مدينة الغردقة عام 1905، حيث كانت مجموعة صغيرة من المنازل البدائية التي يسكنها الصيادون والبدو، ويتمركزون في حي السقالة للعمل بصيد الأسماك واستخراج اللؤلؤ، حتى أنشأ الملك فاروق استراحة استجمامية التي تحولت فيما بعد إلى استراحة للقوات المسلحة في عهد الرئيس الراحل جمال عبد الناصر. وسرعان ما تم اكتشاف البترول فيها عام 1913، وبدأت تعرف ويتم تعميرها حتى وصلت الآن إلى أشهر مدن الاستجمام والسياحة واستخراج البترول في مصر. أسيبكم في جولة حرة في ممشى شارع شيري، أشهر شارع وممشى في الغردقة. نتكلموا فيها عن مكان الشارع ونروح له إزاي، ونتكلموا شوية عن السياحة وتأثير الحرب بين روسيا وأوكرانيا حاليا على السياح في الغردقة وشرم الشيخ. ممشى شيري. يبدأ الممشى أو الشارع من تقاطع شارع الشيراتون الذي من أشهر وأهم الشوارع في الغردقة على البحر مباشرة، وينتهي بشارع المدارس. وقد تم تطوير الشارع مؤخرا من سنوات قليلة ليكون منتزها ومتنفس لكل سكان الغردقة والسياح على حد سواء. وبالنسبة لتداعيات الحرب بين روسيا وأوكرانيا، وجهت غرفة المنشآت الفندقية إدارة الفنادق بحسن استقبال واستضافة السياح الأوكرانيين والروس العائدين من المطار أمس، وعدم مطالبتهم بمغادرة الفندق رغم انتهاء حجوزاتهم، وتقديم كافة المساعدات والدعم اللازم لهم، والتعامل بحرص شديد بين السائحين الروس والسائحين الأوكرانيين الموجودين مع بعض في نفس الفندق. وتباينت تداعيات الأزمة المتصاعدة بين روسيا وأوكرانيا على الاقتصاد المصري، إذا تأثرت رحلات السياحة الأوكرانية القادمة لمصر، فيما وضعت الحكومة المصرية خطة لاستيراد القمح من 14 سوق بديلة لروسيا وأوكرانيا. وتعد روسيا وأوكرانيا أكبر الدول المصدرة للقمح لمصر بنسبة تصل إلى 80% من حجم الواردات. وتبحث الحكومة المصرية استيراد القمح من 14 دولة أخرى، بينهم دول خارج القارة الأوروبية مثل الولايات المتحدة الأمريكية، بحسب تصريحات تلفزيونية للسفير نادر سعد المتحدث باسم مجلس الوزراء المصري.